w-394.com. Emperor Iraqi Rappers. Ladies and gentlemen, Mr. Leon. Emperor Iraqi Rappers, Mr. Leon. Come on. ركزوا بكلامي كله وسمحوا لي ببعض الدقائق، المخفي راح ينكشف سموها كشف الحقائق. سكوتي عن بعض الناس مو اسلوبي، لكن ورب الكعبة مين اليوم راجع اربي اربي كل من سبني وسب قروبي بيوم ازيد من الاهانة وما اشوفه نوم. كلامه مو منطقي ناقض نفسه الكلب، من اسب هذا حقي واكمل باقي السب. منو انت حتى تقيم كبار الراب؟ منو انت حتى لحروبنا تحط اسباب؟ كلماتي قلدتوني، هدشتي قلدتوني، كتاتي قلدتوني، من بعدها تنغزوني. هل هذا هو الفن؟ فني انتو تحكوا عنا، قولوا لي منكم من هزمنا برد صوتنا. حربي اصلا وياكم من ايام طنطل والهكر، مو من هسه يا حوش خلونا نرجع نتذكر. كل فينا يخدر فينا يسن اشكال بطني فصل ردنا يوهب ليفا شلرتي ليفا يسني كل فينا يخدر فينا يسن اشكال بطني فصل ردنا يوهب ليفا شلرتي ليفا يسني بطني. 2006 انا اللي ولعت الحرب، فيفا الخليفة جي اي اللي كمل عني، جهنم ماما روسو كملوها الدرب، فرانسيسكو او كي باكس اسطورة وتاريخ اسالني، شهادة من الاعداء ابناء جروبي ملوك، مناقص اللي يعلق على جروبي صعلوك. ما نزلنا اغاني وهديناها لبعض الدول من اجل تنزل بانر منتديات الخليج. فيكم حاله نفسية هسه قاعد احلها، هل انتم من الرجال لو بنيه مضيعة اهلها؟ راح كمل هذا الدس وانا لي كل الثقة، كل جروبكم يحس لكني لازم اسحقه. اول رابر عراقي شطمه الى مدى، تشالنجر لو نسيتو كل جروبكم قلده. سمعوني ولو كورس فعلا بصوت من غضب، كل دساتكم يا حوش تنهب نية أدي. كل فينا يخدر فينا يسن اشكال بطني فصل ردنا يوهب ليفا شلرتي ليفا يسني بطني بطني لقينا. كل فينا يخدر فينا يسن اشكال بطني فصل ردنا يوهب ليفا شلرتي ليفا يسني بطني بطني لقينا. لو نحكي على اللحن نصكم ما يمشي عدل، واحدكم الف مرة صدقوني كل شي بيه يتباهى بالالقاب وامه مهنتها كوافيره. بين كل الرابريه صارت حديث الكل، ما قصر ذاك الصاحب من جاب عنهم كل السيرة. عائلة ولا ارواح ابائهم ما تندل، قل لي من شنو.